لكم هلا وحناتي، شلون الامور؟ شنو بالمارينا ويا موشي؟ شلون زورق رئاسي؟ هذا زورق جوي زين، اللي يعجبه بعد يطلع هنا ب DC يعتبر هناك هو البيت الابيض هناك. بس بابا غرفة القيادة. مع الاسماك بابا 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 مع الاسماك بابا. شوف كم جريه. شلون هذا الجري؟ شلون هذا الجري؟ من بده يشوف؟ بس دا انتظر الكارد يجي. هناك هو البيت الابيض هناك. شنو؟ هذا boat من 5 بوتات. البقية كبيرة بعض هاي. هذا الجسر هذا هو هنا، هذا المكان اللي احنا طالبين بيه. That's the airport over there.